السلام عليكم ورحمة الله. إذا نشوفو اليوم الدرس ديال لا droite graduée et le repère. إذا لا droite graduée راه فين شفناها. إذا غنديرو غير بعد التذكير ونشوفو واحد الفقرة جديدة، ومن بعد الفقرة الثانية إن شاء الله نشوفو شنو هو لو repère. دوك كما تعرفنا على المستقيم المدرج شفنا في الأعداد العشرية النسبية. إذا عندي هنا الأعداد الموجبة وهنا عندي الأعداد السالبة. دونك كنا شفنا بأن أو هي أصل ديال هاد لا droite، يعني هي لوريجين. هاد أو هي الأصل ديال هاد المستقيم المدرج، لوريجين دو لا droite graduée. إذا الأصل دائما عنده صفر، وكنا شفنا بأن هاد العدد اللي مرتبط بهذا الحرف يتسمى الأفصول. إذا هنا الأفصول ديال أو نقطة أفصول أو هو صفر. إذا مثلا الأفصول ديال أ هو جوج. إذا الأفصول بالفرنسية هو لابسيس. مثلا ناخذ مثال، غنكتب دو إي لابسيس دو بوان أ. إذا مثلا إذا خديت مثلا دي، إذا الأفصول ديالها إذا تلاحظوا هو ناقص 4. غنكتب هنا ناقص 4 هو أفصول النقطة دي. إذا هاد الأفصول حنا مابقاش نكتبو هاد الجملة دائما. إذا عندنا رموز في الرياضيات باش نسهلو الكتابة ديالو. هنا مثلا بالنسبة لأ، إذا ممكن نكتب هنا أون إيكري. إذا أون إيكري يا إما نكتب مثلا أ بين قوسين 2، أو نكتب أو. إذا أحسن حاجة نكتب إكس أ يساوي 2. إكس أ يساوي 2. نشوفو الثانية باش تعقلو عليها. إذا هنا أون إيكري، إذا بالنسبة لي إما نكتب دي بين قوسين الأفصول ديالها هو ناقص 4، أو نكتب إكس دي تساوي ناقص 4. إذا من الأحسن نتوما عقلوا هاد الكتابة هادي. دائما الأفصول فيه إكس. مثلا هنا إكس أو، إذا تلاحظتو شحال غتساوي إكس أو؟ هنا هي ناقص 1. إذا مثلا إكس أو، إكس أو هو اللي أو هي لوريجين هو الأصل، دائما تساوي 0. إذا مثلا خديت إكس بي، دونك إكس بي إذا لاحظتو هي 5، نكتب إكس بي تساوي 5 إلى آخره. دونك هذا هو الأفصول ديال النقطة. واضح؟ إذا مثلا هنا عندي إكس جي، إذا إكس جي تساوي، إذا هنا لاحظوا ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3، إذا هنا ناقص 3.5. مثلا إكس كا، إذا إكس كا تساوي هنا 1 هنا 2، هنا بيناتهم النص، إذا هنا 1.5 إلى آخره. دونك هذا هو الأفصول ديال النقطة في المستقيم المدرج. إذا دابا غنشوفو المسافة. يعني الفقرة اللي غتهمنا هنا اللي جديدة عليكم، هادشي كله شفناه. إذا غنشوفو دابا المسافة. إذا مثلا بغيت نشوف المسافة ما بين بي و أ، نحسب المسافة أ بي. إذا لاحظتو هنايا أنا غادي هنا بواحد، ديما تنزيد بواحد. إذا هنا ما بين أ و بي كاينة 1 2 3، إذا كاينة 3. إذا ما درتش أنا الوحدة، أنا ما تيهمنيش شحال هي الوحدة، تيهمني نحسب غير المسافة. تقدر تكون سنتيمتر متر، دونك على حسب الوحدة. مثلا درنا أو إي هنا تساوي 1 سنتيمتر، يعني المسافة ما بين أ و بي لاحظوا 1 2 3 ديال السنتيمتر. إذا لاحظتوا شنو درنا هنايا بالنسبة للمسافة أ بي، إذا لاحظوا بحال هنا خرجتنا 3، بقينا 3 ديال السنتيمتر. إذا بحال درنا 5 ناقص 2، 5 ناقص 2، إذا 5 نقسم من 2 غتعطيك 3. هادي 3. إذا 5 نقصنا منها 2 عطينا 3. إذا 5 إذا لاحظتوا الأفصول ديال اش هو الأفصول ديال النقطة بي. إذا نعوض 5 نكتب هي إكس بي كما شفنا قبيله في التسمية ديال الأفصول. لابسيس ديالها هو 5، لابسيس ديال بي هو 5. إذا هاد الجوج شنو هي لابسيس ديال النقطة أ. إذا بحال درت
إذا لاحظوا هنايا هاد المسافة أ بي، إذا باش مبقاش أنا نضطر أني نبدا نحسب في التدريجات ديال المستقيم المدرج، إذا وجدت ليها خاصية. إذا شفنا هنا أ بي هي 5 ناقص جوج، إذا 5 نقصنا منها جوج، إذا هاد 5 هي الأفصول ديال النقطة بي ناقص، إذا هاد جوج هي الأفصول ديال النقطة أ، هي لابسيس ديال النقطة أ، إذا هي إكس بي ناقص إكس أ. ولاحظوا هنا بأن إكس بي أكبر من إكس أ، يعني الأفصول ديال النقطة بي أكبر من الأفصول ديال النقطة أ. نشوفو شي مثال آخر ونطبقوه. مثلا نحسب المسافة إي سي، المسافة إي سي إلا حسبتها بطريقة عادية من إي تا سي، لاحظوا كاين واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة، واضح؟ يعني بحال هاد ستة غنقص منها واحد، نطبق هاد الخاصية نشوف بعدا الأفصول. عندي إكس إي يساوي واحد، و أي إكس سي يساوي ستة، إذا عندي إكس سي أكبر من إكس إي، يعني الأفصول ديال النقطة سي أكبر من الأفصول ديال النقطة إي. هنا اش نديرو؟ خصنا نديرو الأفصول الكبير نقص من الأفصول الصغير، هاد النقط ضروري خصني ننتبه ليهم، نشوف لي زابسيس ديالهم يعني الأفاصيل ديالهم، نمشي للأفصول الكبير نقص من الأفصول الصغير. إذا هنا هي إكس سي ناقص إكس إي، إذا إكس سي هي ستة و إكس إي هي واحد، إذا اللي هي خمسة. وراه حسبنا حنا قبيله لقينا واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة. نشوفو مثال آخر. إذا بالنسبة للمثال الجهة الموجبة معنديش مشكل، نشوف مثلا الجهة السالبة. نشوف مثلا نحسب هاد المسافة أو دي، مثلا نحسب المسافة أو دي. دونك المسافة أو دي نشوف أنا إكس دي شحال تيساوي، إي إكس أ شحال تيساوي، أو إكس أو شحال تيساوي. دونك بوغ إكس دي est égal moins 4, XE égale moins 1. Donc, on remarque que XE supérieur à XD. يعني هنا الأفصول ديال النقطة E كبر من الأفصول ديال النقطة D. حنا شنو قلنا في القاعدة؟ خص دائما تنختار الأفصول الكبير. إذا عندنا هنا XE هاد الناقص ديال القاعدة XD. دابا نجي للتعويض. إذا تاو معايا لأن الجهة السالبة تيكون فيها دائما المشكل. بالنسبة لإكس أو، إذا فيها ناقص واحد، نكتب ناقص واحد. هنا ناقص ديال القاعدة نكتبها، إكس دي شحال فيها؟ فيها ناقص أربعة، نكتب ناقص ربعة. ولكن حنا شنو ميمكنش نكتب جوج ديال الإشارات وحدة حدا الأخرى، لا، إذا خصني ندير القوس. إذا غتولي ناقص واحد، هاد القوس بريسيدي باغ موان يعني مسبوق بناقص، إذا غتحول هنا الإشارة ديال العدد اللي داخل القوس، إذا تولي زائد ربعة. واش قلنا ناقص واحد زائد ربعة هي ثلاثة. دابا نتأكد منها هنايا، نشوف من أو حتى لدي واش كاين ثلاثة. لاحظوا كاين واحد مع جوج ثلاثة، يعني راه هي ثلاثة. نشوف مثال آخر. مثلا نشوف المسافة بين إي و أش، ما بين إي و أش. إذا أول حاجة ننتبه ليها نشوف الأفاصيل بعدا، دائما هادشي نديروه بالوسخ. إذا إكس إي لابسيس ديال إي هو واحد، ولابسيس ديال أش هو ناقص خمسة، ها هو ناقص خمسة. إذا شكون اللي عنده لابسيس كبير؟ هو إي. غنكتب هنا إكس إي ناقص إكس أش، داكوغ. إذا بالنسبة لإكس إي هي واحد، ناقص ديال القاعدة نكتبها، إكس أش هنا هي ناقص خمسة، غنكتب ناقص خمسة، ولكن متنكتبش أنا ناقص حدا ناقص بحال هكدا، هنا غندير أقواس. إذا تولي هي واحد ناقص القوس مسبوق بناقص غتغير الإشارة تولي زائد خمسة، يعني هنا هي ستة. ونتأكد، ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها ربعة ها خمسة ها ستة. كنظن بأن الطريقة راه واضحة. إذا نشوف الفقرة الموالية. دابا غنشوف المنتصف. إذا بنحسب الأفصول ديال ك. إذا نلاحظوا هناك ضد الرموز ديال التقايس هنايا ما بانش لكم، وقيلا غنكبرهم. دابا نحسب إكس كا، وأنا عارف ك بأن هي المنتصف. إذا هنا راه هي واحد ونص، أنا عندي بأن ك هي المنتصف، نكتب ك
et le milieu donc du segment IA. دابا بغيت شي طريقه اللي بنحسب بها لي زابسيس بطريقه لابسيس ديال الميليو ديال شي سيغمون بشي طريقه اللي سهله. لاحظوا هنايا اذا غادي نجمع الاوفسول ديال اي مع الاوفسول ديال ا ونقسمهم على جوج ونشوف واش تخرج هي واحده ونص ولا لا. اذا هنا اكس كا اذا غادي نجمع الاوفسول ديال اي زائد الاوفسول ديال ا ونقسم على جوج. دونك الاوفسول ديال اي اكس اي هو واحد زائد الاوفسول ديال ا هو جوج ونقسم على جوج. لأن واحد زائد جوج هي ثلاثة، ثلاثة على جوج هي واحد ونص. ولاحظوا واحد ونص راه هي اللي عندنا هنايا، راه هنا واحد ونص. نشوفو مثلا في الجهة السالبة، إذا هذا راه 1.5 باش تبان لكم مزيان. نشوفو مثلا في الجهة السالبة، أنا هاد المثال محيه. إذا نسمي مثلا هاد النقطة ال، إذا هنا عندي جي دلاش في الأوفسول ديالها هو ناقص 3.5 على حسب المستقيم المدرج. ندير هنا القاعدة، إذا هنايا إكس جي، إذا غنجمع الأوفسول ديال ال مع الأوفسول ديال دي ونقسم على جوج. علاش قسمت على جوج؟ لأن جي هي المنتصف ديال القطعة دي ال. إذا هي إكس دي زائد إكس ال مقسوم على جوج. بالنسبة لإكس دي هي ناقص 4 زائد إكس ال هنا هي ناقص 3. إذا هنا ناقص 3 غادي ندير القوس ونقسم على جوج. إذا ناقص 4 إذا زائد قبل من هذا القوس هذا ما غتغيرش الإشارة. إذا غتبقى هنا ناقص 3 نقسم على جوج. إذا هي ناقص 7 ناقص 4 ناقص 3 هي ناقص 7. احنا نرجعو للدرس ديال الأعداد العشرية النسبية، راه مهم جدا. إذا اللي ما عارفش الحساب الأعداد العشرية النسبية راه غيلقى مشكل في الدرس هذا. راجعوا الدروس ديالكم. إذا ناقص 7 على جوج هي ناقص 3.5 وناقص 3.5 إذا لاحظتو راه هي اللي لقينا هنايا. إذا هنا بصفة عامة، إذا هادشي عاودو اللي بغا يفهم يعاود هادشي مورايا، يعاودو مرة أخرى باش يعرف يحسب. إذا عندي جوج ديال النقاط أ و بي تنتمي لواحد المستقيم مدرج. إذا عندي إكس أ و إكس بي، وعندي إي لو ميليو. إذا إي لو ميليو ديال لو سيغمون أ بي. إذا بالنسبة للمسافة أ بي، إذا المسافة أ بي إذا غتساوي إكس بي ناقص إكس أ. فوقاش غتساوي إكس بي ناقص إكس أ؟ دونك هنا إذا كان الأوفسول ديال بي أكبر من الأوفسول ديال أ، إذا المسافة أ بي إيكال إكس أ موان إكس بي كونتيسك. فاش غيكون هنا إكس أ أكبر من إكس بي. دونك هنا راه كاينة ناقص، غنكتب لكم هادي باش تبان لكم. إذا هنا أ بي تساوي إكس أ موان إكس بي. دونك هنا إذا كانت إكس أ أكبر من إكس بي، إذا حنا تنديرو نحسبو المسافة على حسب الحالات. بالنسبة للتخوازيام شوز هو إذا كانت إي هي لو ميليو، إذا الأوفسول ديال إي اش غادي يساوي ليا؟ قلنا تنجمعو الأوفسول ديال أ الطرفين ديال القطعة، إذا هما أ و بي. تنجمع الأوفسول ديال أ هاد المرة زائد مع الأوفسول ديال بي ونقسمهم على جوج. دونك هادي تقريبا هادشي كتبت لكم هنا هو الملخص ديال هادشي اللي قلنا كامل. ونتلاقاو ان شاء الله الفيديو الموالي نشوفو تمرين تطبيقي.